أهلا وسهلا بكم في قناة كل يوم سر. معكم أختكم توتا، أتمنى أن تكونوا بخير وعافية. أصدقائي، فيديو اليوم هو عبارة عن وصفة طبيعية للتخلص من السعال الجاف وكذلك جميع الأمراض الصدرية التي ليست مزمنة، لا تتعلق بالرئة أو مشاكل أخرى، وإنما التي تأتي عن طريق فيروسات، بكتيريا أو الفيروسات الموسمية. إذا هذه الوصفة مجربة مني شخصيا وهي جد فعالة، لذلك أردت أن أشاركها معكم. كل ما تحتاجون في هذه الوصفة هو ملعقة واحدة من العسل الحر، عسل النحل الحر، يعني الطبيعي، ليس المصنوع من السكر أو المشكوك في مصدره. يجب أن يكون طبيعي 100%. العسل يحتوي على الكثير من المضادات الحيوية، كما أنه مدعم ودافع للمناعة، ليس لديه أدنى أو أي ضرر جانبي، حتى لأصحاب السكر يمكن أن يستخدموه. إذا هذه الوصفة جد فعالة. سأضع كما ترون هنا ملعقة واحدة من العسل الحر. هذه الكمية تكفي لمرة واحدة من الاستعمال. هذه الوصفة تستعملونها 3 مرات في اليوم، ويمكنكم مضاعفة المواقيت، وذلك على حسب حالتكم. يعني في أغلب الأحيان على الرغم من أننا نتناول الأدوية لكن لا نجد نتيجة معها، وتكون هذه الوصفات هي الحل الشافي وطبعا الشفاء بإذن الله. نحتاج ملعقة من العسل، نضيف إليها ملعقة من زيت الزيتون، وملعقة من الزنجبيل. نخلط هذه المكونات كلها جيدا مع بعض إلى أن تتجانس. بعد أن خلطت هذه المكونات جيدا مع بعض إلى أن تجانست، سأقول لكم على زيت الزيتون. يعتبر زيت الزيتون من الزيوت الغنية بالمضادات الحيوية، كما أنه يخفف نوعا ما من حدة الزنجبيل الذين لديهم مشاكل في المعدة كالقرحة وما إلى غير ذلك. كما أن الزنجبيل يعد من المواد أو المواد الطبيعية الرائعة لمحاربة البرد أو الأمراض التي تتعلق بنزلات البرد. هذه الوصفة أصدقائي جد مجربة وجد فعالة. يمكنكم إعطاؤها للأطفال، للصغار، للكبار، كما أن الحوامل الذين لا يعانون من أي مشكل أن يتناولوها، لكن تناولها بحذر. كما قلت سابقا، تتناول هذه الوصفة صباحا على الريق، قبل الغداء وقبل العشاء. يمكنكم مضاعفة الكميات على حسب حاجتكم أنتم. ستلاحظون الفرق من أول استعمال، أنكم لا تسعلون سعال جاف، وكذلك أن الآلام الحنجرة وكذلك سيلان الأنف وكل تلك علامات البرد والرشح قد زالت لكم. جربوا الوصفة وشاركوني بآرائكم، وأراكم في فيديو قادم إن شاء الله.